مرحبا، أنا اسمي لطفي ملحس وأهلا فيكم بمنجرتي. قبل فترة شفت تصميم لصندوق خشبي عجبني كتير، فحبيت إني أنا أعمل صندوق بيشبه هذا التصميم لشكل أنا كتير بعني لي وكتير بحبه، واللي هو شكل خارطة فلسطين العربية. خلينا نشوف كيف سويت هذا الصندوق. مشان تطلع صورة الخريطة 100% دقيقة بنزل صورتها من الجوجل وبرسم حدودها على الآيباد. بعدين بنقل هاي الحدود على ورقة بيضة. أكيد في طرق أفضل مثل الطباعة، ولكن أنا فضلت هاي الطريقة لأنها أسرع. وطبعا لأنه صندوق فبنرسم الحدود الداخلية لهذا الصندوق وبنبلش بقص الطبعة. وعلى قطعة من خشب ال MDF، وهو عبارة عن نشارة خشب مضغوطة مع مواد كيميائية ومواد لاصقة، ننقل الرسمات حتى نعمل قوالب لقص الخشب بطريقة دقيقة ومتكررة. وفي مراحل متقدمة من صناعة الصندوق اكتشفت إنه ما في داعي نعمل قالب لحدود الخريطة الخارجية. على الدريل بعمل فتحات بأماكن متعددة وخاصة عند الزوايا الحادة لتسهيل القص. هذا المنشار اللي بيشبه ماكينة الخياطة اسمه سكرول سو، والميز اللي فيه إنه منشار القص بنفك وبتركب لتفريغ الخشب من الداخل. طبعاً بحاول أخلي القص بعيد عن الخط حتى أقدر أعدله بدقة على ماكينة الحف الدائرية. وهيك القالب بيكون جهز. اخترت خشب الميبل وهو خشب القيقب مع خشب الجوز لأني بحسهم بيلبقوا مع بعض، فلون الميبل الأبيض بيظهر جمالية عروق الجوز، وأنا شخصياً بعتبرهم مثل الحليب والشوكولاتة. الخشب الصلب وهو خشب الأشجار اللي بنشتريه من التجار بيكون على شكل ألواح مقصوصة من الشجرة، وهاي الألواح بتكون غير معالجة أو مستوية. وهون بتشوفوني وأنا بجهز الخشب بالفارة والآلات المختلفة حتى أقدر أشتغل فيه. وإن شاء الله في الفيديوهات القادمة رح أشرح بالتفصيل شو بتعمل كل وحدة من هاي الآلات اليدوية والكهربائية. فما تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم إشعارات لما أنزل فيديوهات جديدة في المستقبل.
حتى أقدر أطلع سماكات مختلفة من الخشب بستخدم منشار الطاولة للقص، وهون لازم أتأكد إنه المنشار على زاوية 90 مع الطاولة. ولأنه هاي القصة فيها خطورة ومشان تكون دقيقة باخد وقت منيح وبقص الخشبة على مراحل مع رفع المنشار بالتدريج. وآخر خطوة برسم علامات على حجم الصندوق على الخشب عشان القص، مع التأكد إنه الخشب ما يكون فيه عقد. وبعد كل هذا الشغل بيطلع عندي قطع خشب مستوية ونظيفة وبسماكات مختلفة. الصعوبة والجمالية في هذا النوع من الصناديق هي إنها بتبين معمولة من قطعة خشب واحدة، فأهم وأول خطوة في صناعة الصندوق هي عمل الفراغ الداخلي للصندوق. في أكثر من طريقة لتفريغ الخشب من الداخل، فمثلا حاولت أني أفرغ الخشب على السكرول سو مثل ما عملت بالقالب، ولكن صلابة خشب الميبل ضلت تكسر الشفرات. فبعد تفكير وتجارب كتيرة قررت أني أفرغ الخشب على الدريل. وهذا الحلو بالخشب إنه في أكثر من طريقة لتحقيق نفس المهمة، المهم إنه ما نيأس. بعد تفريغ معظم الفراغ على الدريل بتيجي فائدة القالب اللي عملناه، وهون بتشوفوني بستخدم شريط لاصق من الجهتين لتلزيق القالب على الخشب. هاي الآلة اسمها الراوتر، وإلها أنواع شفرات متعددة جدا، وهاي الشفرة اللي راح نستخدمها هي عبارة عن شفرة مستقيمة وفوقها بيليا، فالبيليا بتمشي على القالب والشفرة بتقص الخشب بنفس الأبعاد. لأنه الميبل اللي عندي سماكته 2.5 سنتي بغري قطعتين على بعض لمدة ساعتين أو أكثر حتى آخذ العمق المطلوب للصندوق. بعد فك المرابط بستخدم ماكينة الحف الدائرية للتخلص من علامات القص اللي بتنتج عن الراوتر ومن الغراء الزائد. ولأنه ما رح أتمكن من الوصول للخشب بسهولة بعد هاي الخطوة مثل ما رح تشوفوا، بحف الخشب يدوياً لأوصل للنعومة المطلوبة. هاي القطعة لغطاء الصندوق، فبرسمها من الآن قبل تركيب قاعدة الصندوق. حتى أعطي بعد جمالي للصندوق من الداخل ومن الخارج، بغري قطعة جوز نحيفة وبعدها قطعة ميبل لعمل قاعدة الصندوق. بعد ما ينشف الغرا وأفك المرابط برسم الشكل الخارجي للخريطة مع مراعاة أبعاد الفتحة الداخلية.
هذا المنشار اسمه الباند سو، وبالعربي اسمه منشار الشلة، وهو أكثر آلة مفضلة عندي. استخداماته كثيرة جدا، وأهم ميزة فيه إنه بقص الخطوط المنحنية أو أي شكل غير منتظم. وهيك بنكون خلصنا قص الصندوق مع القاعدة، والخطوة التالية هي عمل غطاء الصندوق. هاي القطعة من الغطاء اللي رسمناها قبل تلصيق القاعدة. أول خطوة بقصها على الباندسو وبترك مجال بعيد عن الخط. وثاني خطوة باخد وقتي بالحف وبحاول إنها ما تتحرك بالفراغ قدر المستطاع. بحط قطع خشب في الفراغ حتى أرفعها شوي، وبستخدم شريط لاصق من الجهتين لتلصيق قطعة الجوز وتحديدها بدقة. بغريها على قطعة الجوز وما بستخدم غيره كتير حتى ما يغلبني في الحف. بعد ما ينشف الغرة بقصها على الباندسو، وزي العادة بضلني بعيد عن الخط. حتى أتخلص من علامات القص على الباندسو، وحتى يبين الصندوق إنه معمول من قطعة واحدة من الخشب، بحفه على ماكينة الحف مع الغطاء. بنعم الخشب يدوياً باستخدام ورق الحف حتى أوصل لورق بخشونة 320. حبيت أضيف لمسة جمالية للغطاء، ففكرت إني أدخل دائرة في موقع عاصمة فلسطين الأبدية القدس. بعد ما ينشف الغرة بقص الدائرة باستخدام هذا المنشار الصغير. حتى تندمج هاي الدائرة مع الجوز وتبين قطعة واحدة بستخدم الفارة الصغيرة وورق الحف.
وصلنا للخطوة الأخيرة وهي دهن الصندوق. واخترت الشمع لأنه مادة طبيعية غير كيميائية أو سامة، وبتترك الخشب على شكله الطبيعي وبدون لمعة. وبالمناسبة هذا الشمع من صنعي الخاص، وإن شاء الله بعمل فيديو في المستقبل لتوضيح طريقة صنعه. إن شاء الله يكون الفيديو والصندوق عجبكم، وما تنسوا تشتركوا بالقناة في الأسفل وتعملوا لايك وشير. وإذا عندكم أي أسئلة اتركوها بالتعليقات وإن شاء الله بجاوب عليها. بنشوفكم بفيديو جديد إن شاء الله.